السلام عليكم ورحمة الله. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد من قناة طبيبك. في فترة الليل وتحديدا خلال وقت النوم يزداد سعال الطفل، ولا تعرف الأم لماذا يحدث هذا، ولذلك سنعرفك على أسباب السعال الليلي لدى الأطفال وطرق علاجه. يعاني كثير من الأطفال من زيادة السعال أثناء الليل وفي فترات النوم، مما يشكل إزعاجا لهم وقلقا عليه من قبل أمهاتهم. وهذا السعال الليلي يؤشر لوجود مشكلة صحية، وخاصة إذا استمر لفترة طويلة. أسباب السعال الليلي: هناك بعض الأسباب التي تؤدي إلى الإصابة بالسعال الليلي، وهي الربو أو حساسية الصدر. فالطفل المصاب بالربو تحدث تغيرات في جسمه يوميا، وهذه التغيرات تؤثر على بعض وظائف الجسم وخاصة الجهاز التنفسي، مما يزيد من فرص السعال الليلي. تجمع الإفرازات في مجرى التنفس، ويزداد هذا ليلا لصعوبة التخلص منها أثناء النوم، وبالتالي يزداد السعال. الارتجاع الحمضي، حيث أن بعض الأطفال يصابون بهذا الارتجاع من المعدة إلى المريء أثناء النوم نتيجة الاسترخاء والاستلقاء على الفراش، مما يؤدي إلى السعال. انخفاض درجة حرارة الجسم، وذلك بمقدار درجة واحدة أثناء النوم، وقد ينتج عن هذا الانخفاض تزايد الحساسية بمجرى الهواء وحدوث سعال. أمور تعيق التنفس مثل تضخم اللوز أو اللحمية في الحلق وزيادة الوزن، فكل هذه الأمور تؤثر على التنفس وتزيد الكحة. نصائح لتقليل السعال الليلي لدى الأطفال: يجب أن ننتبه لبعض الأمور التي تؤدي إلى زيادة السعال الليلي عند الأطفال، وتشمل وضعية نوم الطفل، فالاستلقاء دون وسادة وعدم رفع رأس الطفل يؤدي إلى تزايد الكحة أثناء النوم. أجهزة التبريد والتدفئة من أهم مسببات السعال الليلي لدى الأطفال المصابين بتحسس من تلك الأجهزة، ولذلك يفضل الحفاظ على درجة الحرارة المعتدلة في غرفة نوم الطفل. تناول الطعام قبل النوم، فكما ذكرنا إن الاستلقاء على الفراش يؤدي إلى ارتجاع الحمض ويسبب الكحة، ولهذا ينصح بعدم تناول الطعام قبل النوم بساعتين. التهوية والنظافة، حيث تتسبب الأتربة التي تنتشر في الغرفة إلى زيادة السعال، وحتى لا تتراكم الأتربة يجب تنظيف الغرفة باستمرار وتهويتها، وكذلك تنظيف أغطية الفراش والسجاد والوسائد. ويمنع ترك الحيوانات الأليفة في غرفة الطفل المصاب بحساسية الصدر أو السعال. الدخان والروائح النفاذة من أكثر الأمور التي يجب أن يبتعد الطفل عنها، لأنها تسبب تهيج الكحة، وتتمثل في السجائر والعطور والمبيدات الحضرية ومعطر الجو والبخور وغيرها. طرق التخلص من السعال الليلي عند الأطفال: وللقضاء على هذه الكحة المزعجة ليلا ينصح بزيارة الطبيب أولا، والالتزام بالعلاجات التي يصفها، بالإضافة إلى بعض الطرق المنزلية الطبيعية والآمنة على الطفل، وتشمل الإكثار من شرب السوائل الدافئة مثل شوربة الدجاج والمشروبات كاليانسون والكراوية والبابونج، فكل هذه الأعشاب تهدئ الكحة. تناول العسل الأبيض والانتظام على هذا بشكل يومي، فهو من أكثر العناصر الغذائية الهامة أثناء الإصابة بالسعال، إما عن طريق تناول ملعقة يوميا أو إضافته للماء الدافئ أو عصير الليمون، وذلك قبل النوم. وينطبق هذا على الأطفال في عمر أكثر من عام، لأن تناول العسل غير مسموح للأطفال قبل هذا السن. أخذ قسط كاف من الراحة، وهذه من أهم نصائح الأطباء للأطفال المصابين بنزلات البرد والكحة، حيث أن الراحة تساعد الجسم في محاربة العدوى والقضاء عليها.
تناول الخضروات والفاكهة، وخاصة التي تحتوي على فيتامين سي المقاوم لنزلات البرد والسعال. ومن الخضروات الهامة لعلاج السعال الفلفل بألوانه، البروكلي، اللوبيا الخضراء، والقرنبيط. وأبرز الفواكه التي تحتوي على فيتامين سي الجوافة والفراولة، الكيوي والبابايا والبرتقال. كما أن بعض الأعشاب تحتوي على فيتامين سي ويمكن الاستفادة منها لعلاج السعال الليلي مثل الزعتر والبقدونس. وفي النهاية نتمنى لكم جميعا الصحة والعافية. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله.